مرحبا، شلونكم؟ يا رب الكل بخير، صحة وعافية. اليوم فيديونا فلوج سفرتنا الثانية. طبعا بعد سفرة نوروز هاي سفرة ثانية يوم الجمعة. طبعا الجو كان كلش حلو الصبح، شمس وهيجي أجواء حلوة. فأبو أيمن قلنا يمشي يلا نطلع سفرة، آخذكم طريق سليمانية. طبعا اكو بين سليمانية وبين كركوك هالمرة، مو اربيل وكركوك، لا سليمانية وكركوك. منطقة اسمها قرنجير، والثانية اسمها تشمي قوران. رحنا تشمي قوران ورحنا القرنجير، طبعا كلش حلوة هاي الأماكن. هنا هسه طريقنا وين؟ القرنجير. طبعا تلاحظون كلها جبال وأشجار وهالسوالف، هسه تلاحظون تشوفون. طبعا الصبح كلش حلو الجو، أنا كلش أحب هيجي شغلة انتو قولوا ياي هاي الغيوم، يعني أو أعشقها. هيك عبالك رسمة سبحان الله، شوفوا ايش قد حلو بالسما، كلش أحبها. هنا طريق يعني دا نمشي حتى نروح للمكان اللي نريد نروح له. شايفين هذا نيك الأشجار الفوق البعيدة كلش، هاي الأشجار اللي هي تكون منطقة قرنجير، بس وين كلها عالجبال يعني صايرة كليتها عالجبال. شوفوا كالضوم الحلو دا يبغى يتفرج، لأنه ما أحكي لكم على كالضوم كان كلش خايف، ما أدري ليش من السفرة خايف. للعلم يعني أنا دوما طلعة يوميا احنا طالعين يعني نفتار وهاي دورات ناخذ حديقة بسيطة، بس ما أدري ليش خايف. أعتقد كان أكو حصو وهالسوالف، فخطية كان متقيد بالحركة وما يقوم هو بصد عليه ولا يتحرك نهائيا إلا بحضننا أو هيجي. هنا يا أبو أيمن نزل، قلت لكم احنا بقرنجير حاليا، فنزل من هذا يجيب لنا كم شغلة كنا محتاجينها ومتوجهين قرنجير. صراحة ستشوفون وين صعدنا وين رحنا. بس اني شلون شوي خفت على الاطفال، يعني قلت يتقيدون بالحركة كلش. ابو ايمن صعدنا فوق الجبل، يعني عندي فوبيا اصلا من المرتفعات، فقلت له ابو ايمن ما نقدر فوق، والله اني اخاف. يقول لي انتي بس لو ما تخافين انا بخير. لو انتي ما تخافين انا بخير. شوفي الناس وين صاعده. قلت له اني ما اقدر اقعد بهيج مكان. وثاني شيء صراحه اخاف على ايمن وعلى كاظم، نبأ هسه شويه كبيره تفتهم، بس هذول الاثنين ما يفتهمون يتحركون، يعني يروحون يجون. وطفل انتم تخلوه يعني هيك مناطق يحب ياخذ حريته يفتار، يعني يركض يجي يروح. فأنا اخاف يعني اسم الله الرحمن يوقعون يصير بيهم شيء. كان يقول لي لا تخافين ماكو شيء عليهم. بس وفعلا صعدنا فوق. هسه تشوفون هاي المنطقة دي يسوون بيها شلون نقول مشروع او هيجي للمي. فاحنا هنا دا نصعد صعود جبل، يعني شوفوا الناس هسه نصعد اعلى قمة جبل، يعني فدنا كلش عالية. وشنو شاف الهواء كلش عالي، فقال لا فعلا كلامك صح، ما يصير هنا انا اقعد. قلت له ما انا قلت لك انا من باب الخوف، بس انت لا انت تحب، يعني ابو ايمن يحب الاماكن المرتفعه ويقعد وهيك سوالف، انا كلش اخاف. المهم هنا دا نصعد احنا. شوفوا وين، شوفوا يعني الاشجار جوا صايره بالوادي، احنا فوق الجبل يعني كلش عالي كلش. هسه لو اني نازله ومصورت لكم يعني ماكو هيج، ما شاء الله ارتفاع كلش عالي، يعني تشوفون المنطقة بأكملها من هاي. أنا ما أحكي لكم هنا إلا شوي أختم القرآن. كلش أخاف من المرتفعات كلش هواية. وهاي صار ثاني مرة بهاي المنطقة أبو أيمن هيك يسوي بيها. مرة بنبوءة هماتين يعني كنت حامل بيها، فصعدني هنا بس غير سيارة يعني كانت عندنا. قلت له ما أقدر أصعد بهيج مكان وهاي، ولا إلا صعدنا واستدار السيارة فوق. وصار بيه ما أحكي لكم بيوم انتهيت. عاد هنا نزلنا ما عجبنا المكان صراحة، لأنه هو جو عادي حلو، بس شنو الأولاد رادوا مي وهالسوالف، وبابا احنا طالعين سفرة وعبالهم إذا أكو مي يعني هاي السفرة، إذا ماكو مي مو سفرة. المهم بابا ما نحب هذا المكان، عاد قال يلا امشوا أمكم ماماتين ما مقتنعة هنا، خل أخذكم تشمي قوران. عاد والله رحنا تشمي قوران كلش حلو. مكان يعني مو أحلى من قرنجير، بس يعني مكان حلو.
بمكان قاعدة وبي شغلات. شوفوا هذا الجسر، ما صعدنا احنا على الجسر، ما رحنا لغد، مباشرة نزلنا. هنا نزول كلش حلو، المنطقة يعني منبسطة، الأطفال يقدرون يقعدون، أكو جبال بس يعني ما مضطرين نصعد فوق الجبل مثل قرنجير. لا المنطقة حلوة، أنا أحب هيجي أماكن. وما شاء الله ما أحكي لكم، الناس اللي كانت هناك تجي لهنا، والشمس ومطر وماكو هيك، يعني كل أجواء حلوة تخبل كانت. وشوفوا العوائل هناك، هواي عوائل، صح هناك أكثر بس يعني هناك أكو بس هنا أكثر كانوا. وإحنا هنايا ماكو هيجي، أبو أيمن مو هنا هناك، مو هنا هناك. كل مرة نجي وعندنا مكان هنا نقعد بيه، يعني إذا ماكو عوائل نروح نقعد بيه، إذا أكو عوائل لا أكيد بأي مكان ثاني نقعد عادي. فهنا هذا مكاننا اللي كل مرة نجي إحنا نقعد بيه، قريب المي. فرشنا وقعدنا طبعا. وهنا أبو أيمن دا يسوي لنا حطب، جايبت له أني منقلة بس ما راده، قال لا هيك أحلى يعني أحس أني بالزفرة. أبو أيمن المنقلة يقول لا. بعدين يعني آخر شي التقينا بابن خالته، فقال لا عادي يلا مو مشكلة بالمنقلة. وشوفوا هنا هم يروحون للمي، أيموني ونبوء يروحون، ما أحكيكم مغرقوا نفسهم بالمي. طبعا ماما باردة، الجو بارد ما يفيد. شوفوا كاظم خطية متقيد من الحركة هنا، خليته يلا شوي ارتاح، كان بس يبكي وما يتحرك يخاف. هنا وصلنا ساعة 12:30. فأول ما أبو أيمن خلى الحطب أنا جبت الشاي يعني القوري وإذا حضر الشاي. هنا ماكو أطيب من شاي الحطب، طبعا كلش طيب، أكيد التوماتين تحبون الشاي على الحطب. وشوف هاي أبوي من دي يحضر وأنا أخذ له القوري. طبعا هنا أريد أثبت القوري وما يثبت، وأقول له يا أبو أيمن على المنقلة، يقول دخل يا معود ماكو هيك أحلى، يعني من أحلى من هيك أجواء. هو هواي يطلع سفرات أبو أيمن ويا أصدقائه ويعني هيك، فيقول إحنا متعودين على هذا الشي، هذا أحلى شي بالسفرة. وشوفوا جاهلي حتى السيارات جايبين وياهم، ما أحكيكم نبوء نقلة البيت. هنا القوري مالتنا على النار، يعني سبحان الله من الهواء الفحم أو هيك يعني الحطب من كيف يعني أخذ. هنا أنا ما سويت أي شي بالبيت، رحنا اشترينا من سوق اليمنى قريب علينا راس دوميس، أخذنا من عندهم يعني الأجنحة والصدر دجاج كليته متبل، كليته متبل وجاهز، يعني كل شي ما أخذنا من البيت غير بس أخذنا الطماطة والبصل والشاي والشكر، والباقي كله على أبو أيمن. هنا أبو أيمن شوالنا، حتى صينيتنا كنا ناسيها، خطي أبو أيمن اشترى لنا. هنا شوينا وكملنا. وأيموني لا كاظم كان جوعان، رأسا يمد إيده وحارة خطية نبوءة وأخرته قلت له تحترق. هنا العوائل هماتي مثل ما تشوفون. شوفوا الجو ايش قد حلو، ساعة مطر ساعة غيم ساعة شمس، يعني الجو كان ما ينحزر بيومها، كلش حلو كان. وشوفوا الحطب شلون أخذ من كيفه. طبعا هاكو أكو أشجار حارقية هم، وعادي يعني العوائل تاخذ من عندها، بس احنا والله كنا ماخذين فحم ويانا وما يعني ما استخدمناها قد قليل. هنا بعد الغدا مالتنا أكيد لازم نحضر حبشكلاتنا. وشوفوا الهوا، شوفوا الشغلات، طبعا ماكو هيجي. ومثل ما قلت لكم هنا نحضر أنا وأبو أيمن قاعدين والأولاد يلعبون بالمي طبعا، وكل شوية ماما وماما. نحضر حبشكلاتنا وشاينا، الشايب والعجوز. الشاقة وياكم، لا بعدنا شباب يا معودين. احنا شوفوا القوري الستيل الأبيض الحلو صار كله فحم، يلا فدوة. المهم هنا خلينا الكعك والبسكت وهاي الشغلات أبو أيمن كان جايب لنا إياها، وحب مارشميلو، المهم يعني شغلات ما تسفرة تعرفون اللي بعد الغداء.
ودا احكيكم اقول لكم شوفوا المطر، هنا مطر ينقط بالشاي هيك شوية شوية زخات حلوة، هنا عوائل نص طلعت بس احنا بقينا يعني. بعدين احنا لا والله رجعنا لانه شفنا مطر شوية، وبعدين قلنا ليقبل المطر اكثر، واحنا هنايا منطقة شوية بعيدة، فقلنا نطلع لي قدام افضل يعني. شوفوا ايش قد حلو الجو، طبعا الجو يخبل والله، يعني رغم ما مطر وهيجي غيم وشغلات، بس لا والله كلش حلو يعني واحد يرتاح. تشوفون تغيرون جو، نفسيتكم ترتاح، اكسجين يعني نقي صح اكو مثلا شوي او شي، بس لا عادي الجو مليء بالاكسجين. ويعني شلون نقول الرئة مالتش تتنظف، نفسيتش تتغير، تنسين كل شي بالبيت او برا البيت. شوفوا المطر ايش قد حلو هنايا. جينا يم بيت بن خالة ابو ايمن، قعدنا وهماتين لزمتنا المطرة، اني كظم ركضنا بالسيارة، هم ماتين نفس الشيء، كل من قاعد بالسيارة وسدينا الباب وخطية، بس بقى ابو ايمن يم المنقلة. وهنا رجعنا مرة ثانية فرشنا، طبعا احنا ما توبنا مطر وما مهتمين يعني عادي، رجعنا شوينا شوية المطر قل يعني، شوينا وسوينا ابو ايمن وبن خالته شوى وكملوا وتعشينا، وبعدين رجعنا للبيت. هنايا جنتنا نقول يعني هماتينا، أنا وياها جنة أكيد يعني هي جنة وهي جنة. المهم هي تصير زوجة ابن خالته أبو أيمن، فخطية كانت أسوي بالطماطة والبصل تحضر لهم، هم يشوون هنا. شوفوا الجبل هماتينا، بس أحلى يعني مو جبل عالي لا زين تلة نقول. وهنا العوائل دا ترجع، طبعا هاي قريبين كنا قاعدين احنا على السيطرة او مدخل كركوك هيجي مسافة، فالعوائل دا ترجع. وشوفوا الغيمة ذيك السوداء هاي كلها مطر، نزمتنا مطرة ما صايرة، كلش حلوة كان المطر. وكنا ركضنا بالسيارة ما احكيكم. جيب يركض. بس رجعنا مرة ثانية عادي وكملنا سفرتنا. وشوفوا ايش قد حلوة هنا، وهناك بيوت هماتين. شوفوا انا دا اخذ لكم زوم بس كلش بعيدة البيوت. وشوفوا الجبل، انا عندي هذا عالي بالنسبة لي، هذا شيء عالي. وشوفوا ايش قد حلو هنايا. وشوفوا ابو ايمن، طبعا ابو ايمن طباخ ماهر، يشوي لنا شوي ما صاير. عندي هاي شواية السيم المطبق، يفرشها ويخلي عليها شغلات يعني اللحوم او هيك شي حتى يشوي كلش حلو.